didn't watch any of the hearing live because I was going straight through last night till a little after 9, but I watched some this morning. I think the Senate has a very important job to complete, and I think my guess is some minds may have been changed, but I don't know. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة. كما تعلمون أمس أعطى الرئيس الأمريكي جو بايدن تصريحا لإحدى القنوات الأمريكية وهي CNN في مقابلة تلفزيونية مباشرة للإجابة على أسئلة المواطنين الأمريكيين، ويعتبر هذا اللقاء الصحفي المباشر أول لقاء صحفي بعد دخول جو بايدن إلى البيت الأبيض. هناك العديد من النقاط التي تم التركيز عليها، هناك العديد من الأسئلة التي لم يتم توجيهها إلى الرئيس الأمريكي جو بايدن، كسؤال حول علاقة ابنه هانتر بايدن مع أوكرانيا وغيرها من الأمور. لكن هناك 6 نقاط سوف نركز عليها، هي النقاط التي تهمنا جميعا سواء داخل الولايات المتحدة الأمريكية أو خارج الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك في نهاية هذا الفيديو سوف نتطرق إلى بعض الأمور الخاصة بتبرئة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب وإمكانية قدومه لاحقا إلى البيت الأبيض أو ترشحه في الانتخابات المقبلة لسنة 2024، فتابعونا. كما قلت أعطى أمس الرئيس جو بايدن تصريحا أو مقابلة تلفزيونية مع قناة CNN. من خلال هذه المقابلة تم التركيز على العديد من النقاط، وهي 6 نقاط بالضبط. النقطة الأولى تهم التلقيح ونهاية كورونا. فبايدن أعلن، وهذا رقم 1، أعلن أن نهاية يوليوز المقبل سوف يكون لدى الولايات المتحدة الأمريكية تقريبا 600 مليون جرعة، بمعنى أن هذه الكمية سوف تكون كافية لتلقيح جميع الأمريكيين. فهذا بالنسبة للتلقيح، التلقيح سوف يكون متوفرا مع نهاية شهر جولاي أو يوليوز من هذه السنة، تقريبا 4 أشهر من الآن. كذلك النقطة الثانية، وعد الرئيس الأمريكي جو بايدن أن الحياة سوف تعود لطبيعتها بحلول أعياد الميلاد، أي نهاية السنة الحالية، شهر دجنبر المقبل. وعد الرئيس الأمريكي جو بايدن بأن الحياة سوف تعود إلى ما كانت عليه من قبل كورونا، وقال: لا أستطيع التنبؤ، لكن أعتقد أن الأمة سوف تكون في ظرف مختلف تماما بحلول عيد الميلاد المقبل. النقطة الثالثة، أعلن بايدن كذلك على أن الحزمة المالية سوف يتم إصدارها بحلول 14 من مارس وليس بعد هذا التاريخ. كذلك أعلن بايدن أنه سوف يقوم بخلق 7 مليون وظيفة هنا في أمريكا، 7 مليون وظيفة بين قوسين. منذ ظهور الوباء فقدت الولايات المتحدة الأمريكية 10 ملايين وظيفة، فبايدن يعلن أنه سوف يقوم بإنشاء 7 مليون وظيفة. نتمنى هذا الأمر حتى يتحسن الاقتصاد. النقطة الأخرى، وعد بايدن بأن المدارس سوف تفتح في 100 يوم من دخوله إلى البيت الأبيض، بمعنى أن المدارس غالبا سوف تفتح في موسم الصيف، بمعنى الموسم الدراسي المقبل. النقطة الأخرى، وعد بايدن كذلك بأنه سوف يقوم بإلغاء 10,000 من ديون الطلبة وليس 50,000. هذه النقطة أثارت العديد من الجدل بين جو بايدن، بين كورتيز، بين بيرني ساندرز وغيرهم من الديمقراطيين. الديمقراطيون يطالبون الرئيس الأمريكي جو بايدن بإعفاء ديون الطلبة بقيمة 50,000 دولار، لكن بايدن قال أنه لن يقوم بهذا الأمر، ويمكنه فقط إعفاء الطلبة من القروض التي تصل إلى 10,000 دولار. فهذا هي النقاط المهمة التي تم التركيز عليها. كما تلاحظون أهمها هو نهاية أو عودة الحياة مع نهاية هذه السنة، ونتمنى هذا الأمر، ونتمنى أن يتم التغلب على وباء كورونا سواء في أمريكا أو في جميع أنحاء العالم.
بالنسبة لأخبار الحزمة المالية، التصويت على الحزمة المالية سوف يبدأ في الأسبوع المقبل. أوكي؟ يتمنى بايدن والديمقراطيين على أن جميع أعضاء الحزب الديمقراطي في مجلس النواب أن يقوموا بالتصويت بالغالبية العظمى على هذا المقترح ليتم تمريره. إذا قام ولو شخص واحد بمعارضة هذا المقترح وهو ديمقراطي، فبالطبع هذه الحزمة لن يتم تمريرها. أؤكد، لكي يتم تمرير الحزمة المالية يجب أن يصوت جميع الأعضاء الديمقراطيين في مجلس النواب، لأنه كما تعلمون تحدثت في هذا الأمر أنهم يريدون استعمال ما يسمى بريكونسيليشن، بمعنى أنهم لا يحتاجون لأصوات المستشارين الجمهوريين في مجلس الشيوخ. الجمهوريون مع كامل الأسف يرفضون المقترح. أولا، هناك من يرفض المقترح على أساس القيمة المالية التي هي 1.9 تريليون دولار. هناك جمهوريون يرفضون المقترح لأنه تم تحديث سقف الدخل في 75,000 دولار والمتزوجين في 150,000 دولار. الجمهوريين لا يريدون هذا الرقم، يريدون أن يتم تخفيض قيمة يعني سقف الدخل إلى 50,000 أو 60,000، يعني لا يتم تجاوز 60,000، لأنه هناك أناس دخلهم كبير ومع ذلك يتوصلون بالشيك التحفيزي. كذلك هناك جمهوريون يرفضون هذه الحزمة لأنها يعتبرونها كشجرة ميلاد. كما تعلمون شجرة الميلاد يتم تزيينها حسب الطقوس يعني المسيحية، فهناك من شبه الحزمة المالية بشجرة الميلاد التي تم تزيينها بأمور يعني غير صالحة. هذا هو ما يهم الحزمة المالية. أوكي. كذلك بالنسبة للأخبار السياسية، سئل بايدن على تعليقه بخصوص تبرئة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، وقال بأنه غير مهتم بما وقع لترامب وأنه منشغل بالأمور التي تهم الأمريكيين. من بين الأمور التي تهم الأمريكيين والتي سوف يقوم بها جو بايدن، أولا تمرير قانون أو خطة إصلاح الهجرة، والتي تضم منح الجنسية للمهاجرين الغير شرعيين على مدى 8 سنوات، إعادة توطين اللاجئين أو المهاجرين، تحسين ظروف فئة الحالمين، تمرير خطة لبناء البنية التحتية في أمريكا. فجو بايدن يريد أن يدعم البنية التحتية ببناء القناطر، بناء الطرق، تمديد شبكة الجيل الخامس أو ما يسمى بال5G. كذلك جو بايدن يريد نقل الولايات المتحدة الأمريكية من استعمال الغاز أو النفط إلى استعمال الطاقة النظيفة بحلول سنة 2050. فهذه هي الأمور التي يركز عليها جو بايدن، والتي يريد من خلالها خلق فرص عمل لتقوية الاقتصاد الأمريكي الذي هو متأثر أصلا بظروف الوباء. ننتقل إلى الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب. فبعد تبرئة الرئيس الأمريكي الأسبوع الماضي، ارتفعت شعبية الرئيس بنسبة 18% عن استطلاع للرأي صدر في يناير الماضي بعد هجوم الكابيتول. فالآن شعبية الرئيس بدأت ترتفع، وصلت إلى 18%. وفيما يتعلق بالسباق الرئاسي لسنة 2024، لأنه كما تعلمون حاول الديمقراطيون عزل الرئيس الأمريكي دونالد ترامب حتى لا يتمكن من العودة للساحة السياسية أو يرشح نفسه في الانتخابات الأمريكية القادمة في سنة 2024، لكنهم فشلوا في توجيه يعني الاتهام له. لكن يقال أنه حاليا في استطلاع للرأي عبر الأمريكيون على أنه من هو الشخص الذي ربما أجدر بالترشح للرئاسة في الولايات المتحدة الأمريكية حسب الترتيب الآتي. جاء في الصدارة نائب الرئيس الأمريكي السابق مايك بينس بنسبة 12%. فهناك العديد من الجمهوريين يريدون مايك بينس أن يترشح للرئاسة في سنة 2024. في الصف الثاني أو في الصف الثاني جاء دونالد ترامب الابن وسفيرة الأمم المتحدة السابقة نيكي هيلي. هؤلاء حصلوا على نسبة 6%.
وبالرغم من أن ترامب وجهت له الانتقادات بسبب أحداث الكابيتول، إلا أن أغلبية أعضاء مجلس الشيوخ الجمهوريون هم يساندون الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. فهذا معناه عودة ترامب في الانتخابات المقبلة. تذكروا أنه كل سنتين يكون هناك انتخابات في الكونغرس، بمعنى أنه حينما فاز أعضاء الكونغرس في هذه السنة، ففي سنة 2022 سوف يكون هناك انتخابات. الجمهوريون يريدون من انتخابات 2020 أن يعيدوا سيطرة الجمهوريين على مجلس النواب أو مجلس الشيوخ حتى يتمكنوا من إعاقة جميع القرارات التي ربما سوف يتخذها جو بايدن. لذلك هناك دعوات من أحد أعضاء أو صقور الجمهوريون بأنهم يريدون دعم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب من أجل الدفع بالحزب لكي يعود إلى عهده ويسيطروا على إحدى الغرف في الكونغرس الأمريكي. هذا كل ما يتعلق بالأخبار الخاصة بالحزمة المالية، أخبار الخاصة باللقاء التلفزيوني للرئيس الأمريكي جو بايدن، وأخبار الرئيس السابق دونالد ترامب. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.